وبعدين بقى انا ما حلتش كويس النهارده، الامتحان كان صعب. انا مش عارفه اجيب اساسا مجموع في الماده دي ولا لا. ربنا يستر. ترجع البيت بقى تفتح الملخصات وتفتح الورقه وتشوف انت غلطت فيه وعملت فيه وايه، موال. لو انت داخل الامتحان ومذاكرين كل حاجه ومذاكر الماده ومقفلها من الالف للياء وما شاء الله وحالل و بس داخل وفي قلبك خوف ورعب كده اصل الامتحان يبقى صعب، هو هيبقى صعب. ولكن لو انت مذاكر ايا كان بقى اللي انت مذاكره، مذاكر كتير مذاكر قليل، انت خلاص واثق ان ربنا سبحانه وتعالى هيبقى معاك، يبقى ربنا هيبقى معاك. لكن تبقى مذاكر كل حاجه وداخل مرعوب وخايف، دي النتيجه الطبيعيه ان انت مش هتحل، ان انت هتكتشف ان في اسئله اساسا يعني ازاي انت فوتها، ده انا عارفها وحللها مليون مره. فده اللي هيحصل. فعشان كده توترنا وقلقنا اللي بيبقى في الامتحانات عايزين نقلله، عايزين كده نربي جوانا اليقين في الله سبحانه وتعالى. والله انا مذاكره اللي رايد ربنا باذن الله هيحصل، اللي رايد ربنا هيكون. انا يا رب اجتهدت وتعبت ورحت دروس وحليت ومرمطه بقى، يبقى يا رب انا متاكده انك هتديني النتيجه بتاعتي. خلي بالك، ما انت ممكن تبقى مذاكر كل حاجه تمام ودخلت الامتحان لقيت حد غش وجاب اعلى منك في الدرجه، هتكتئب بقى؟ لا، لازم تبقوا عارفين من جواكوا ان اي حد بيغش ربنا سبحانه وتعالى مش هيبارك له، حتى لو قفل كل المواد، لو جاب الدرجه النهائيه ربنا مش هيبارك له وهيبقى فاشل بعد كده. حتى لو كان غني، حتى لو كان معاه فلوس، ربنا مش بيبارك في اي حاجه حرام. خلاص، فانتوا كده اوتوماتيك التوتر الخوف القلق والكلام اللي احنا على العبيط اللي احنا عارفينه ده وعايشين فيه ليل نهار، نحاول بقدر الامكان يا شباب اللي احنا نطلع منه علشان نجيب مجموع. ومن كان الله معه فمن عليه. ربنا معاكم ان شاء الله، اشوفكم على خير.